اغلى زيت عالميا ديال كدير 900 euros le litre. 900 euros le litre. ديال ال cannabis، زيت الحشيش. مازال رانا في مراكش ورانا عند مول الزيوت الطبيعية. شوفوا ال mélange تاع 10 زيوت اللي ديناهم، حاجة مجهدة ولا أروع. تبعوا la vidéo وبارطاجوها باش تستفادوا وتفيدوا الناس. زيت ديال ال cannabis، زيت الحشيش. زيت الحشيش. كنديروا فيها 20%. زيت ديال اللوز المر. اللوز المر. amande amère، ال romarin اللي هو الازير، هذه الحبة السوداء. حبه السوداء، واه. nigelle، هذا الخروع. زيت الخروع. زيت ال ricin. يعني هادو كاع من العادي، كل هادو وحده كلهم وحدها ديال مليحة déjà بلا ما كلهم، أييه. بلا ال mélange. ولكن ملي كيتميلونجا كيعطيو واحد واه، الفامية. كوكتيل. كيعطيو واحد الفاميه. germe de blé اللي هو القمح. زيت القمح، اه oui. عاوتاني زيت الله. الثوم، l'ail. زيت الثوم. زيت البصله، l'oignon. الله يبارك. اللي هو الشاي الاخضر. ما شاء الله. Et dernièrement, c'est l'huile d'argan، زيت ارغان. اه oui، زيت الارغان. cosmétique. واه. هانا سيدي. الله يعطيك الصحة خويا، خوتي، هاي la carte visite هنايا. مرحبا ومحلك. مرحبا بكم، ديروا capture d'écran، ها ال carte visite، كاين كل شيء عنده، الله يبارك.